برأيك قد إيه لازم يكون متوسط الرواتب بسوريا للمعيشة الجيدة؟ يعني أقل شيء 100,000 للعامل اللي بيشتغل 8 ساعات أو 10 ساعات، أقل شيء 100,000 على هالأسعار هي. باليوم طبعا. اي طبعا باليوم، على هالأسعار هي بده 100,000 باليوم لتمشي أموره. هذا أقل شيء قصدك؟ أقل شيء يعني 75، 100,000، حرام أقل من هيك. حضرتك شو بتشتغل؟ أنا بشتغل على الشاورما. على الشاورما، معلم شاورما يعني. ايه. طيب قديش يوميتك؟ 75. 75. ايه. أنت شب لحالك ولا مسؤول عن شيء؟ لا لحالي، وحداني لهلا. يعني تقريبا راتبك بالشهر قديش؟ تقريبا 2.5 مليون. وهذا الشيء بكفيك؟ أنا كوحداني ايه بكفيني. بس إذا شخص عنده مسؤولية؟ أكيد ما رح يكفي. على هالأسعار هي ما رح يكفي. يعني أنت برأيك تقريبا لازم الرواتب تكون 3 مليون؟ 3، 3.5. 3، 3.5. ايه. لشب لحاله ولا لعيلة؟ لا لعيلة، كعيلة ليحسنوا ياكلوا ويشربوا بس.